السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. وكعادتي جيت لاخر نهار لافي ديال لاكورس عاد جاي ندير لانسكريبسيون. المهم بالنسبه لي هذه حاجه زوينه باش نشوفوا لي زورغانيزاتور في لو فيلاج ديال لو ماراطون واش المانتين لو نيفو ديال لاكوي ديال لي بارتيسيبون في لافي ديال لاكورس. وكما كيبان لكم اللور كاينين دي بو طابلو اللي داروهم في ليفينمون ديال السباغه. بون اسكي باغي لو فيلاج زوين، يمكن من احسن لي فيلاج ماراطون اللي كيداروا في كازا. لي زانسكريبسيون دايرينهم بار كاتيجوري ماراطون سيمي ماراطون اي 10 كيلومتر. المهم كاينين بزاف ديال الناس، شويه ماشي بزاف ديال الناس اللي تيديروا لانسكريبسيون. المهم نمشيو نقلبوا نديروا لانسكريبسيون وديك الساعه يحال الله. كتريكوبيري لو دوسار ديالك وابخي كتمشي لان اوتر ستوند هو هذا باش تريكوبيري لو تيشيرت ولا كاسكيت. سي بون اون ريكوبيري لو تيشيرت، ولكن واحد القضيه خايبه سي كو هذوك لي ساشي ولا لي كيت باغ اللي كانوا كيجمعوا لك فيهم هذاك الشيء ما بقاوش تيعطيوك هاد الخنشه هادي بحال شريتي بطاطا حشومه. المهم هذاك الشيء كيبان زعما بيان اورغانيزي مستيلي لعيبات، مي لي جون اي سون ان بو ديبوسولي، الناس اللي مكلفين بالانسكريبسيون وهذا الشيء لا يبشر بالخير. ماراطون كازا اخر مره جي اسيي دو كورير لو ماراطون في 2017 و كانت تجربه فاشله. في ال 24 كيلومتر كان طرا لي بروبليم ديجيستيف وتقيت، ودابا رجع يا نوفو باركور ماشي هذاك اللي جريت في 2017. دخلوا فيه لو ستاد لاريفي في لو ستاد لداخل. غنشوفوا كيمون يفون جيري لاريفي في لو ستاد. سي ان بو بوين زعما فهمتي بور انتيغري واحد لو مونيمون جديد ديال لا فيل في اون كورس مزيانه. مي غنشوفوا لا كورس اون توتاليتي. المهم باديه معكله شويه. بون نخليكم دابا نتلاقاو غدا ان شاء الله. صباح الخير، جورجي واصل مع الطريق. بقى تقريبا واحد 7 ولا 8 دقائق على الديبار. غادي نتلاقى مع واحد الدري اللي غادي نجري معاه، واحد الدري كنت دويت عليه في اول فلوغ درت وصافي بليزير انني غادي نعاود نجري معاه. المهم جو في كوبي تنوصل لا لين دو ديبار حيت خصني نصور الديبار، ولكن كنحاسب انني ما كنصور والو. المهم وصلت مع الديبار نيشان ودابا نمشي نقلب العتمه اللي هو ديجا مشى سيرمون. pas mal de participants. Sûrement des kilomètres au moins les بزاف. Bon, نمشيو نقلبو على شي. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles. شكون اللي بقيت؟ المحارب سيش. فين لاعب وفين زين زين صاحبك راه ما جاش. وياه والكسول سي حاورة نوت بيرسوناليتي هو ديال دابا صافا. انا تبعتو ميرسي من لي ديبي ديالو فاش كان كيجري 10 كيلومتر في 1 heure. وبقى لا بيرسيفيرونس تي دابا الى بريسك ميم نيفو كو مو. الله عليك الله يبارك فيك. حاورة ميرسي. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. مازال بروميير بوان د رافيتايمون ديجا بدات المعاناة ديال لي فوا تما قليل. سي با بيان جيري فو لو نومبر دو بارتيسيبون دايرين طبلة صغيرة والقراعبة عين يلاه تيحلوهم من لي باك ديالهم. المهم واحد السيد تما قال لنا سيروا قدام راه مازال كاين قدام. حنا نشوفوا قدام شحال من كيلومتر باش نحاول معاك.
effectivement كاين من قدام 5 كيلومتر 5e kilomètre. Je pense avec le point de ravitaillement c'est pour la deuxième boucle, mais c'est la première. Bon, maintenant on est au 5e kilomètre, effectivement il y a le ravitaillement après 1 kilomètre. Mais le premier point de ravitaillement ouh عجمان باش تديوش. Je pense que je vais aller là. Ciao. وراك شاري هنايا وشتي من هنايا. هاد اللعبة هادي كندويها في الماء. كي واحد المغرب ما بغا يجي هاد الماء، سي ان تروك فاسيل، مي كي واحد ما بغا يدير فيها راسك. Allez, dernier kilomètre. Shukran. On s'apprête à rentrer dans le stade. On entend déjà le commentateur. Après une laisse des là. Ceux qui ont déjà fait le 10 à Moina, ils sont en train d'applaudir. J'essaie de tout prendre. ثاني مرة ندخل لستاد محمد ثاني. دخلت لي مرة واحدة ما عمري تفرجت في شي ماتش الكورة، ودابا غندخل ليه pour finir un semi-marathon tranquillement en mode entraînement. Oh, ça fait haut. Et on entend déjà les applaudissements. Ça fait plaisir. Ah. Oh. ما تنوال الحجاب ماذا كنت محيحي وين فعلا مزاح ساعتين و14 دقيقة أمام متنافسين من العيار الثقيل وهم الكينيين إيريكي تيتوس وكيبو جوردوغلاس الذين فازوا على الثاني. ها هو هذا هو عثمان اللي كنت كنخدم ضيفه بخير فيتشر ايرون مان ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله كنت جريت معاه في 2018 في دي كيلومتر دو كازا، كندرت معاه اول مره يدير 40 مينوت، ودابا تبارك الله راه راب عليه. مازال ان شاء الله نديرو لك 35 ان شاء الله، مازال غادي نجيبو ودابا راه نهار كبير عايش الفينيش كما قلت. صحه وراحه، الله يحفظك، ونتلاقاو ان شاء الله ضروري وبليزير. انا صافي توجور يلا نسيت من زوار ما عرفتش واش وصل ولا ما وصلش، نمشي نقلب عليه ايفون اون برانسيب خصو يكون وصل، ما عرفتش يكون حتى هو نساني كاع بقيت تجرب وحده على الله ما ابوندونيش بعد. بخير ندير شي فلوغ طون افي رابيدمون على ليفينمون.
ايفينمون خويا بديت معطل هنا تحملت 7 ونص تحملت 8 قالوا السيمي ماراطون 8 7 ونص كلشي من فراسي بديت مزيان. 8 الله المهم باش بخير بالصحة والراحة واجد الرومان سيتي المهم ماراطون ماشي ساهل بعداك ان توكا لي سيمي ماراطون اللي درت مي ان توكا هاد العام بعداك لورغانيزاسيون كانت احسن من لي زاني دافون سا سي سيغ بون لو رافيتايمون باقي فيه غير الماء اون اوري فولو شي ان بو بلوس دو شي حاجه تقوينا مي ان توكا لورغانيزاسيون كانت مزيان الجو مخير يفي باقي الصاد بزاف الحمد لله بعداك بارابور طول لي بارتيسيبون اللي سالاو واللي غيساليو مسخسخين تبارك الله عليهم هما لي شامبيون برافو عليكم السلام عليكم. الرأي ديالنا الحمد لله داز الماراطون مزيان بخير وعلى خير. بريباراسيون الماراطون بارك الله عليك. هو التنظيم كان مزيان. ها هو كاين واحد السلوك اللي عند الناس ديال الدار البيضاء ولا المغاربه عموما فاش يكون شي ايفيرمون كبير بحال هكا ما تيحترموا شي الباركور ولا العدائين اللي تيدوزوا ما تهضرش على يعني المارين اللي بات لهم ولا هذا ولكن السيارات كلاكسون هذه من غير هادشي هذا الاجواء الحمد لله كانت مزيانه التنظيم كان مزيان الكرونومتراج هو هذاك لا ديستانسيه هذيك ما سيتي امبيكابل مزيان صافي سالينا le semi-marathon plutôt, mais ça fait partie du marathon international de Casa. L'arrivée sur le stade, pas mal comme arrivée. C'est l'arrivée, je pense, l'esplanade de la mosquée à Saint-Denis. Mais je m'attendais à faire le tour le stade pour le finish. Mais تقريبا 20% ديال الدورة ديال le stade. Bon, la récupération de la médaille par des couloirs de 10 km, de 42 ou le 21. Tu récupères ta médaille rapidement. Une belle médaille quand même. زوينة. ومن بعد كتمشي باش تريكوبيري الكيت باك. هذا هو اللي كان خاص البارح عطاونا فيه التيشيرت والكاسكيطة، عطاونا فيه اليوم الماء وهذاك الشيء. مي سي كاتاستروفيك. انت كتوقف هما عاد كيحلوا عاوتاني الماء عاد كيديروا هنايا الدراري اللور عاد خدامين كيديروا هذاك الشيء اللي كاين داخل نخليو من بعد ندوي على لا كورس لو ديبار ان بون بوان لو ديبار كان مع 7:30 داروا الديبار الموفي بوان في لو ديبار هو انه تيطلقوا لي كورس كاملين في دقه واحده ثلاثه د لي كورس 10 كيلومتر 21 و 42 كيلومتر سي با اون بون شوز كل حاجه تكون راسها الناس راهي كيكون عندهم باغي لو ماراطون بوحدو وتيقسموه دي بالي هنا علاش كيديروا هذه القضيه جوست باش يبينوا بانه كاين ان غران نومبر دو بارتيسيبون غير بور ليماج دو ماراطون وصافي مي الناس اللي تيجريو راه عارفين شنو كاين Deuxième point, le nouveau parcours, moi je le trouve bien, مزيان ولكن باقي المشكل ديال لا سيركولاسيون المشكل ديال لا سيركولاسيون الناس ils ont pas la culture de 1 de 2 حنايا ما عندناش بزاف ديال لي بوسيبيليتي في الشوانطي الا سديتي شانطي صافي ترونات القضيه حصلتي ما تبقاش منين تخرج لو رافيتايمون سيدي بقاو علينا بالماء سيدي علي البلاد ما فيها خير جو سي با في لي سبونسور يا با ان سبونسور زعما ديال لاغرو اليمونتير ولا زعما كي بو رامني دي شوز ولا ان تريتور ولا شي حاجه اللي يقدر يجيب دي فخوي سيك ولا التمر موجود البنان الحمد لله موجود في المغرب والو الماء صافي ولي بونجاج دابا نجيب لك الكيت باك هذا نشوفوا شنو فيه قرعه الماء عاوتاني بنانه طونيك وين بون كونتيتي ديال التمر والزبيب هو في الصراحه ناقص شويه هاد لو ماراطون دو كازا انا جاني سان ماراطون سون زاد كتجري بوحدك في الشوانط خاويين يا با دو بوبليك انيماسيون ان سول بوان دانيماسيون حدا التوين سنتر سي مور ميت يا با دام tu sens pas l'ambiance و je sais pas ما عرفتش خصو شي حاجه pour se développer plus
كاينين دي كادر مزيانين في الاورغانيزاسيون بحال لو ديريكتور تكنيك كي كادر ديال لاتليتيزم ناسيونال مي ما كنعرفوش علاش كتلقى الناس دو او نيفو زعما ولكن في الاورغانيزاسيون ما حاطينش ليكسبيريونس ديالهم كامل. كنت كنصور والدراري بغاو يقولوا لي شي حاجه وهذا باباهم حتى هو وهذه ماماهم بغاو يشاركوا معنا في الفلوغ بغاو يسولوني يمكن بغيتي تسولوني سولني شحال عندك من ابوني؟ شحال عندي من ابوني انا يلاه بادي عندي 89 ابوني يمكن حنا 90 ان شاء الله علاش من 90 حنا 1 2 3 4 لا احنا زمان دابا ولا 91 91 زيد جاي نوتر كيسيون شافع بغيتي تسولني هو شافي عجبته هذيك القرعه قال لك ديك القرعه ربي طايمه ربي طايم وريها انا نهار درتي لي فلوغ ها انا نهار درتي لي فلوغ إن نهار بديت لي فلوغ في 10 كيلومتر انترناسيونال ديال كازابلانكا في فيفري اللي داز ولفت تشارك من 2012 انا بديت غير في كنشارك كازا ولا بارتو لا بارتو كنتي في بوسكوره وسكوفات لا هذا لا مراكش حتى هو لا مشيتي ليه لا ما مشيتش وما يمكنش دير كلشي صافي تقول لنا شي حاجه شنو سميتك في اليوتيوب؟ شنو سميتي في يوتيوب سميتي بلاعكز وين هذا بالعكس بلاعكز غتكتبها بي ال ا 3 جي ا زي ملاصقه كامله يلا المغرب يلا المغرب اجي قول لنا شي حاجه شفيع شفيع تقول لنا شي حاجه شنو بغيتي تقول لنا ها صافي خلينا بوز اون كيسيون كيفاش كنصايب لي فلوغ كنصور بالتليفون ديالي ومن بعد كنمشي للبيسي كنجمع هذوك الفيديوهات اللي صايب واحد اللوجيسيال وكندير لهم الموسيقى وكنمونطيهم وكنديرهم في يوتيوب يلا سلامة يلا شكرا Ça m'a fait plaisir de parler avec la famille de Rachid. Donc دابا كنصور لو بروميير ديال لو ماراطون وصل دار 2 heures 8 minutes. الحاجه اللي بغيت ندوي عليها قبيله قلت باللي غادي نعاودو ندويو على ملي كيكونوا دو كورس في لو ميم باركور ان سارتان بوان تيتفرقوا ديما في لي كورس ديما في لي كورس في المغرب كتلقى شي واحد كيغوش 10 من هنا 21 من هنا مع العلم ان القضيه سهله كسوليسيون لو تراساج في الارض لو تراساج في الارض يكون كبير ماشي تبقاو ديروا لنا ديك لافلاش مقسومه بالصباغه باليد تكون دي فلاش كبار ولا دي ستيكر اللي يلصقوا في الارض دابا لي تكنولوجي والناس في المغرب تيصايبوا العجب الناس في المغرب تيصايبوا العجب يقدروا يكونوا دي ستيكر في الارض كبار فليوريسون ولا شي حاجه زعما باش نقسموا لي باركور ولا يقدروا يكونوا هذوك لي زارش اللي تيكونوا كبار غونفلابل بلاغ ويكونوا دو ديفيرونت كولور بحال ان كولوار نقدروا نصايبوا بهم لو كولوار ديال 21 ولو كولوار ديال 10 باش نفرقوا لي باركور. وكاينه واحد الحاجه زوينه دايرينها هنا سي كو في ليكرون في الستاد ناقلين اون ديريكت لو ماراطون ودابا كاين لو دوزيام ديال لو ماراطون اللي هاوتي وصل اون لايف سور ليكرون و بوما لومبيونس هنا لداخل لي فريمون سامبا كتشوف الناس دي باسيوني وكاين هاد خونا اللي تيعلق محيح علينا شا هو هذا مكان. السلام عليكم.